فمعرفة الوفيات تريحك جدا. والآن تذكر لكم قصة يعني مهمة جدا في هذا الأمر، يعني أهمية الوفيات، معرفة تاريخ الوفيات. قصة وقعت أيام الخطيب البغدادي. الخطيب البغدادي يسمى حافظ المشرق. الخطيب البغدادي يسمى حافظ المشرق، وحافظ المغرب هو ابن عبد البر، أبو عمر بن عبد البر، أبو عمر اسمه. سمعت شو اسمه؟ شو اسمه؟ أبو عمر مثلك. طيب، فحافظ المشرق الذي هو الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى جاء مجموعة من اليهود إلى الخليفة العباسي، وإذا معهم كتاب من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قد أسقط الجزية عن أهل خيبر. أعطوا الكتاب، عندنا كتاب من الرسول صلى الله عليه وسلم الجزية ساقطة عنه وعليها ختم الرسول صلى الله عليه وسلم، ختم محمد رسول الله. فالخليفة قال طيب، لكن عندنا قاعدة يعني فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. استدعوا الخطيب البغدادي. جاء الخطيب البغدادي، قدم له الكتاب، تفضل، هذا كتاب قدمه هؤلاء القوم يقولون إنه كتبه لهم النبي صلى الله عليه وسلم بأنه أسقط عنهم الجزية عام خيبر، يعني أهل خيبر. فقال الخطيب دعني أنظر فيه. فنظر في الكتاب نظر فيه الخطيب البغدادي فقال هذا كذب مزور. فقال له كيف عرفت؟ قال انظر، يقول كتبه معاوية بن أبي سفيان، أساس أنه من كتاب الوحي. قال كتبه معاوية لم يسلم في هذا الوقت بعد، خيبر في أول السنة السابعة ومعاوية أسلم في آخر السنة السابعة، فمتى كتب هذا الكتاب؟ ثم الشهود سعد بن عبادة وسعد بن معاذ. سعد بن معاذ مات قبل خيبر، مات في الخندق سنة 4 من الهجرة، فكيف يشهد عليه بعد موته ب3 سنين؟ اضرب عليه، كتاب كذب. لكن ما الذي أدرى الخطيب؟ هو معرفته بالوفيات، ومعرفته متى أسلم هذا ومتى كانت هذه الحادثة. فهذه التواريخ مهمة جدا لأن يحكم الإنسان على مثل هذه الأمور. فهذا أيضا لا يوجد إلا عند أهل السنة، وفيات والاهتمام بالتواريخ هذه لا توجد إلا عند هذه الأمة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى